السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقد عدت لكم بعد غياب طويل طويل طويل. أتمنى الشكر الجزيل للناس اللي وصلوني ل 1400 مشترك حاليا، خاصة الأبناء الآباء كانوا كيتابعوني، التلاميذ، التلميذات، كنشكر الجميع. رجعت لكم بفيديو جديد ان شاء الله بواحد الطريقه خاصه مختلفه على ذاك العام ديال الدوره الثانيه. راكم عارفين انا بديت متاخر في الدوره الثانيه من بعد مرض كورونا والزراب، باش نكمل شي حاجه من هذا العام غادي معكم دقه دقه. اول حاجه قبل ما نبدا انا بغيت نقول الله يبعد علينا هذا الوباء ديال مرض كورونا اللي هو مرض خطير بزاف، والله يشافي الناس. اللي اي واحد مريض بكورونا ولا بشي مرض الله يشافيه، ونتمنى النجاح للجميع. الناس اللي طلعوا الثامنه غادي نقول لكم مبروك النجاح، ولكن لا درا لا والو، طلعتوا صافي قلبتوا وجهكم، شو مشكل. والناس اللي ما توفقوش ولا الناس اللي طلعوا من الستاز، راه الدروس يستفاد حتى حاجه ما صعيبه. غادي نبداو ان شاء الله دقه دقه. كيف كتشوفوا معايا انا ديما الطريقه اللي هاد العام غادي ندير، انا غادي نمشي مش بحال داك العام كنت كنضرب كنهضر بالزربه، ولا دابا غادي نمشي دقه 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 دقه، غادي نشحال بزاف ماشي مشكل، ندوزوها بسري بقربة الماء. المهم، باركور فرونسي هذا ديال السبعة اللي ديجا هذاك العام درنا بالدورة الثانية ما كملتش، ولكن قبل ما غادي نبداو هاد العام هذا كيف كتشوفوا راه كيبان لكم هذاك الشيء واضح مش بحال داك العام، لان دابا راه شريت السيبور، راه نافعني بزاف السيبور ما شاء الله. كتحط غير التليفون السيبور وكتبقى كتهضر وكتصور، داكشي اللي تيبان لكم اليوم واضح وخط واضح. نبداو على بركة الله. اول حاجه اللي خصكم تعلموا في السبعه اللي هو واحد الدرس سميتو هو سهل باسي سامبل، الماضي البسيط. هذا الماضي هو اللي كنهضروا شي حاجه قديمه، يعني الدرس سهل. شوفوا ولا غادي نقول لكم ديما تنقول لكم، الا تبعتوا القواعد وتصنتوا ليه وفهمتوا الفيديو مزيان وعاودتوا، راه غادي تفهموا الدرس. وكنشكر الاباء بزاف اللي طلعوا عندي وعطوني تعليقات زوينه ما شاء الله. الله يحفظكم ويخليكم من الابناء ديالكم سواء اولاد او بنات. وهذا ما كان غادي نحاول نبدا ان شاء الله. Passé simple, mode le passé définition تعريف. شنو هو le passé simple est utilisé pour décrire une action qui s'est achevée dans le passé. هذا الماضي البسيط كيتستعمل باش نوصفوا واحد الحدث وعنده علاقة بالماضي. يعني شنو؟ يعني شي حاجة كنهضروا عليها شحال هادي، شي حاجة اللي كانت مدة، هذا هو الماضي البسيط، حتى حاجة ما صعيبة. الماضي البسيط يستعمل لكتابة حدث ما ولو علاقة بالماضي. كيف كتشوف الماضي البسيط كيتستعمل باش نكتبوا واحد الحدث وعنده علاقة بالماضي، حيت كل زمن عنده، كاين زمن الحاضر، كاين الماضي، كاين المستقبل. هذا ديال الماضي شي حاجات قديمة. غنشوفوا الكونجيكيزون بعدا، حيت هذا الدرس هذا العام اول حاجه خصكم تحفظوا الكونجيكيزون. بالنسبه اللي مجلج اللي ما كيفهمش يبدا كل نهار يطلع على الدرس على الكونجيكيزون ساعه في النهار راه غادي يحفظوا، واللي كيفهم بالكتابه بدا كيكتب وغادي يفهم. اتفقنا؟ دونك حتى حاجه ما صعيبه، ديما تنقولها لكم. كاين نتوما كتعرفوا انا في الفرنسي كاين ثلاث الانواع ديال لي جروب بالمجموعات، كاين بروميي جروب، كاين دوزيام جروب، كاين تخوازيام جروب. البروميي جروب سهل، والدوزيام جروب سهل، التخوازيام جروب هو شويه فاش كيتلفوا التلاميذ. غنمشي معكم دقه. بالنسبه للبروميي جروب، الافعال ديال البروميي جروب كيساليو ب او ار، بحال مثلا شانتي، جوي، بارلي، دونسي، بزاف كاع اللي كيساليو ب او ار في الافعال كيتسمى بروميي جروب ديال المجموعه الاولى. تيرمينيزون ديال برومي جروب في الباسي سامبل. حنا دابا نشوفوا تصريف الافعال ديال الباسي سامبل. علاش انا بديت من الكونجيكيزون التصريف والتحويل؟ لانه هو اللي اهم، يعني 70% اللي غادي تعولوا عليه بزاف هاد العام هذا ديال السابعه، ويبقى تابعكم حتى للباك. اوكي. بالنسبه للتامينو، فاش نقول التامينيزون هو التصريف ولا داكشي الاخر. مثلا فعل كتب، فاش نقول لك انا كتبت، انت كتبت، انت كتبتي، هو كتب، هي كتبت، داكشي الاخر. انا كتب باء فتحه، انت كتبت، انت كتبتي تاء الكسره، يعني داكشي هو الاخر. انا التامينيزون دي برومي جروب وباسي سامبل هادو كيتحفظوا هاد الدراري، واللي ما كيحفظش يبدا يكتبهم يكتب، ولا كل نهار يطلع على هاد الفيديو هذا. وماذا راه كل نهار غنخدموا حاجه كونجيكيزون راه كيتعاود، راه تقول لك مع التكرار كتحفظ الحاجه ولو تكون مجلج جليجه. كنضحك. المهم التصريف ديال البرومي جروب في الباس سامبل اللي هو اي، اس، ام، ات، ار. اي، اس، ام، ات، ار. اي فعل في البرومي جروب في الباس سامبل كيتصرف بهذه الطريقه هذه. اي فعل كيسالي ب او ار في المجموعه الاولى في الباس سامبل، يعني الماضي البسيط، كيتصرف بهذه الطريقه هذه. كنكتبوا نص الفعل وكنزيدوا عليه اي، اس، ام، ات، ار.
الصورة لحد الآن واضحة، الأمور واضحة. نمشيو ناخدو مثال، نمشيو للشونطي. الشونطي كاين الغاديكال وكاين الانفينيتيف وكاين الكونجوغي. بحالاش مثلا الغاديكال هو النص الاول، مثلا الفعل هذا الشونطي شتو لا حيدنا هاد او ار كنقولو هذا شون غاديكال، يعني افعال كنحيد منو الانفينيتيف تنقولو غاديكال. انا نحاول نطول لكم مزيان في هاد الفيديوهات هادو باش تفهموا مزيان. يعني بحالاش ها هو الشون، اشنو درنا؟ حيدنا او ار عطانا الشون اللي هو كيتسمى الغاديكال، الجزء الاول ديال الفعل، حيت تكون الفعل ما مصرفش عاد كنصرف. ولا انفينيتيف هو الفعل كنحطو كما هو، لا انفينيتيف هو ما مصرفش، الشونطي ما مصرفش، جوي ما مصرفش، بال هادو كيتسماو الانفينيتيف ما مصرفش. وكونجوغي هو فاش كيتصرف. اوكي الدراري، شونتي في جو كيتصرف ب اي في الباسي سامبل، ماشي في البريزون ولا فيوتير، ما تخلطوش. باسي سامبل جو شونتي. اتفقنا؟ ندوزو دابا للامثله، وهادشي راه غادي تعاود شويه بشويه وراه غادي تحفظوهم ان شاء الله. انا عطيت واحد جوج افعال في الباسي سامبل، مارشي او مونجي. اوكي مارشي كان باش الناس اللي ضعاف في الكونجيغيزون يكتبوا اولا الضمير جو تو il elle nous vous il، هادشي نتوما عارفينو. وشنو كتاخدو الغاديكال ديال برومي جروب دوزيام جروب، كتاخدو الغاديكال اللي هو الجزء الاول كتحطوه بحال دابا مارشي كيف قلت لكم. ها هو هاد مارش هاد بلاتي مارشي بحال مثلا شونتي غاديكال حيدنا او ار شتو حيدنا او ار كيسمى الغاديكال. كنحط هاد الغاديكال هذا في التصريف، عاد كندير ليه التامينيزون. هادو بالنسبه للناس اللي مجلجل اللي كيجيو هادشي صعيب، هو الكونجيزون راه ساهل، يعني الصرف تحويل بحال العربيه راه حفاظه وفاهمه. دونك انا جو مارشي، علاش درنا اي كتمشي مع جو، يعني كتصرف الماضي الباس سامبل اللي هو الماضي البسيط. Je marchais, tu marchas, il ou elle marcha, nous marchâmes, vous marchâtes, il ou elle marchèrent. علاش درنا هاد التامينيزون هادو اي اس ام ات ار؟ علاش؟ حيت ديال البرومي جروب، وقلنا برومي جروب هما الافعال اللي كيساليو ب او ار. فيما كان الفعل برومي جروب كيسالي ب او ار كيتصرف بهاد الطريقه هادي، يعني هادو كيتحفظوا. كتشد الفعل كتحيد ليه هاد او ار ديالو وكتحط ليه الغاديكال وكدير قدامو هنا شي ضمير برونون بيرسون جو تي ان وكدير ليه التامينيزون. انت حاجه ما صعيبه. نمشيو لمونجي. مونجي تنقولو جو مونجي، تي مونجا، ال مونجا، نو مونجام، فو مونجات، ال مونجير. ولكن هنا علاش هنا زدنا او ما كتزادش؟ لا شفتو ما كايناش هنا او ديال برومي جروب، ولكن مازلنا شو تقرا كي جو مونغي. دابا هاد او هادي هي اللي كتغير لنا النطق. هاد الفعل هذا خاص، كاين شي افعال دايرين بحال هكا ما عندهمش علاقه بكونجيغيت. الا حيدنا هاد او غتقرا جو مونغي، والفعل اصلا ما مصرفش سميتو مونجي، دونك خصو يتنطق مونجي. داكشي اش كندير دو او جو مونجي او ا اي او ا اس او ا، نو مونجام او ا ام او اس، فو مونجات او ا تي او اس، ال مونجير تيبقى كما هو. هنا ماشي اي فعل كنزيدو ليه او، كاين بعض الافعال كنزيدو ليه او. اغلبيه الافعال كيتصرفوا بهذه الطريقه هذه وكيتصرفوا بهذه الطريقه هذه عادي صافي. دابا اليوم غادي ندوزو للدوزيام جروب وغادي ندوزو حتى للتخوازيام جروب، ولكن انا ماشي نكثر عليكم. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش كونجيغيزون اللي يلاه غادي يبداو هذا في السابا، يحفظوا حاجه بحاجه، يحفظوا حاجه ويخليو الفيديو يعاودوا يراجعوا غدا ولا فلاشي. دابا ندوزو ديال دوزيام جروب المجموعه الثانيه. دوزيام جروب معروف كيسالي ب اي ار. شوفوا هنا كيسالي ب او ار برومي جروب المجموعه الاولى، والمجموعه الثانيه كيسالي ب او تيسالي ب اي ار. فينيغ شوازيغ حتى لهنا مفهوم. دابا ندوزو للتامين. قلت لكم التامينيزون هو التصريف. التامينيزون ديال دوزيام جروب المجموعه الثانيه في الماضي البسيط او باسي سامبل اللي هو اي اس اي اس اي تي ام ايت اير، اي اس اي اس اي تي ام ايت ار. بالنسبه للبرومي جروب فيه ا، وبالنسبه لنا فيه اي اس فيه اي. مثلا كنمشيو للغاديكال. شنو هو الغاديكال؟ الغاديكال هو كنشدو الفعل بحال دابا هاد فينيغ وكنحيدو هاد اي ار ديالو وكيبقى الغاديكال هو فاه. شوازيغ كنحيدو اي ار وكتبقى شواز، هذا هو الغاديكال. كنحيدو النص الثاني وكنخلي النص الاول. فان لانفينيتيف اللي قلنا هو الفعل غير مصرف، ما مصرفش اللي هو هذا كيبقى كما هو فينيغ. وكونجوغلي مصرف فيني. في جو تنقولو اي اس. ندوزو الامثله في الدوزيام جروب. امثله اكزامبل
فينيغ ديال دوزيام جروب كيفاش كيتصرف جو فيني، tu finis، il ou elle finit، nous finîmes، vous finîtes، il ou elle finir. يعني كنكتبوا لي برونوم بيرسونيل ضمائر، وكنكتبوا الراديكال اللي هو هذا الجزء الاول، وكنزيدو عليه التيرمينيزون اللي هما هادو. كيتحفظوا ولا كنا كتراجعوهم ولا كتكتبوهم. ندوزو الفعل الثاني ديال دوزيام جروب شوازير. جو شوازي تا هو نفس الطريقه. tu choisis، il ou elle choisit، nous choisîmes، vous choisissez، il ou elle choisir. نفس الطريقة بحال هذا. اوكي دابا نكملو. دابا نمشيو للتخوازيام جروب، ولا الأغلبية التلاميذ الطلبة تيلقاو فيه شوية الصعوبات. التخوازيام جروب كاين فيه أنواع كي كيسالي بدغ، كيسالي بدغ وكاين لي بواغ وكاين لي بي ار. هذا هو اللي كيتلفوا فيه الأغلبية. وعاد نشوف الفرق بين لي في اي ار دوزيام جروب و تخوازيام جروب. تيرمينيزون قلنا لكم التيرمينيزون هو داكشي اللي تيكون في التصريف. التيرمينيزون ديال تخوازيام جروب و باسي سامبل، يعني التصريف ديال تخوازيام جروب في الباسي سامبل. النوع الاول تخوازيام جروب يعني المجموعه الثالثه فيهم ثلاثه. انا قبل قلت لكم كاين في كونجوغيزون كاين المجموعه الاولى، كاين المجموعه الثانيه، كاين مجموعه، ولكن المجموعه الثالثه مقسمه على ثلاثه. يعني بروميير جروب راه ساهل، دوزيام جروب الثالث هو اللي شويه كيدوخ. المجموعه الاولى في تخوازيام جروب في المجموعه الثالثه باش كيسالي ب اي ان اس، اي ان اس، اي ان تي، انم، انت، اير. ساهل هادو كيتحفظوا. ما تحاولوش تحفظوا البروميير الدوزيام التخوازيام، شويه باش تحفظوا اليوم البروميير، واحد اليومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام سيروا الدوزيام، واحد 3 ايام عاودوا راجعوهم، ديروا التمارين ورجعوا التخوازيام حتى تشدوهم كامل. ميمكنش تحفظوا كلشي في دقه واحده. تيرمينيزون ديال التخوازيام جروب و با سامبل. النوع الثاني ها هو النوع الاول، النوع الثاني هادو غير التخوازيام جروب، ما بروميير دوزيام راه سالين. هذا النوع الثاني في التخوازيام جروب. كاين كيتصرف يو اس، يو اس، يو تي، ام، اوت، اور. يو اس، يو اس، يو تي، ام، اوت، اور. تيرمينيزون ديال التخوازيام جروب با سامبل. التصريف ديال التخوازيام جروب في النوع الثالث، المجموعه الثالثه في النوع الثالث اللي كيتصرف اي اس، اي اس، اي تي، ام، اتش، اخ. فين شفنا هادو؟ شفناهم في المجموعه الثانيه. غادي نوريهم لكم. شفتوهم اي اس، اي اس، اي تي، يعني واحد النوع في المجموعه الثالثه كيتصرف بحالو بحال النوع في المجموعه الثانيه. اوكي الافعال ما يمكنش عارف كل واحد فاش كيتصرف كيتحفظوا كيتفهموا. انا عطيت كل واحد منهم مثال. مثلا فونير كيسالي باي ار، وي ار ماشي دوزيام جروب. كاين الافعال اللي فيهم اي ار دوزيام جروب، وكاين الافعال اللي فيهم اي ار تخوازيام جروب. نتوما مع كونجوغيزون اليوم غدا كتفهموا مزيان الفرق فاش كيتعطيك الفعل، انت كتعرف واش بروميير ولا دوزيام ولا تخوازيام، باش ما نبقاش كتخطا. تمناش من التكرار ومن الحفاظه ومن التمارين. كيفاش كيتصرف هاد فونير؟ جو فان، tu vins، il ou il vint، nous vînmes، vous vîntes، il ou elle vinrent. فولوار هاد النوع واحد اخر اللي في التخوازيام جروب مجموعه تهضرنا علينا كيتصرف ب اي. فولوار جو فولو، tu volus، il ou elle volut، nous volûmes، vous volûtes، il ou elle volurent. كيتصرف ب اي. هذا راه بوحدو، هذا بوحدو، هذا بوحدو، واخا كاملين كاين في التخوازيام جروب. بارتير هنا شحال ما يقول لك هادي ار ديال الدوزيام جروب، لا هادي ار ديال التخوازيام جروب، وكاين اي ار ديال الدوزيام باش ما تيميزوا. ولكن في التصريف بحال باش نسال عليكم، لان هادوك اللي فيهم اي ار في الدوزيام جروب ماشي كلشي، حيت التخوازيام جروب فيهم انواع. هذا ماشي كلشي، هذا بحالو بحال الدوزيام جروب في التصريف. جو بارتي، tu partis، il ou elle partit، nous partîmes، vous partîtes، il ou elle partirent. هادو كونجوغيزون اللي كيحفظ راه غادي يحفظهم دغيا، يحفظ ليما بروميير دوزيام. اللي ما كيحفظش ولا اللي راسو جليجه ولا راه ثقيل يبدا يكتبهم كل نهار، يطلع الفيديوهات نص ساعه غدي نص ساعه، غادي تحفظ مع الوقت ولا مع كثره التمارين. دابا غادي ندوزو نبداو المقرر ان شاء الله. انا كيف مولف انا كنقرا النص وكنشرح لكم، كندوزو للتمارين. هنا جيفاليو مي كونيسونس، اختبر مكتسباتي، يعني بحال كنكتسب شي حوايج. لا ليكتور، ديشيفرمون،
Je lis le texte suivant d'une manière expressive. نقرا هاد النص d'une manière expressive واحد الطريقة معبرة، يعني طريقة واضحة والصوت واضح، نحترم لي بونكتياسيون على المترقين. نقرا النص غادي نشرحو. Mon enfant, m'a-t-il dit, elle ne faut pas jeter le pain, c'est dur à gagner. Nous n'en avons pas trop pour nous. Mais si nous avions trop, il faudrait le donner aux pauvres. Tu en manqueras peut-être un jour, et tu verras ce qu'il vaut. Rappelle-toi ce que je te dis là, mon enfant. قال لي ولدي، يعني هنا كيهضر الاب، قال لي يا ولدي ما خصكش تضيع الخبز، ما ترميش الخبز. سي دور اغاني، صعيب باش تكسبو، يعني باش تربحو. Nous n'avons pas trop pour nous، ما عندناش بزاف، ولكن واخا يكون عندنا بزاف il faudrait le donner aux pauvres، سنعطيوه للفقراء. Tu en manqueras peut-être un jour، واحد النهار غادي تحتاجو. Et tu verras ce qu'il vaut، وغادي تشوف شحال كيسوى. Rappelle-toi ce que je te dis là، قال لي تذكر شنو تنقول لك دابا اولدي. Je ne l'ai jamais oublié، je ne l'ai jamais oublié. هنا الدري هضر قال ما عمري ما نسيت هاد الهضره هادي. Cette observation, qui pour la première fois peut-être dans ma vie de jeunesse, me fut faite sans colère mais avec dignité, me pénétra jusqu'au fond de l'âme, et j'ai eu le respect du père depuis lors. قال لك هذيك الملاحظة اللي كانت بالنسبة لي أول مرة في حياتي، يعني ما ديرونجاتنيش، ما زعجتنيش، ولكن كانت بكرامة ودخلات الأعماق ديال الروح، وليت كنحترم الخبز من ديك الوقيته. اوكي. Les moissons m'ont été sacrées. الحصاد بالنسبة لي مقدس. Je n'ai jamais écrasé une gerbe pour aller cueillir un coquelicot à un bleuet. Jamais je n'ai tué sur sa tige la fleur du pain. هنا قال لي الحصاد كان بالنسبة لي مقدس، ما عمرني ما قطعت شي شجرة ولا شي وردة مثلا. pour aller cueillir un coquelicot à un bleuet، باش نمشي نقطف واحد الكوكليكو نخشخاش النوع ديال الورود، ولا ان بلوي ورد الاخضر، يعني شي حاجات الكلمات اللي علاقة بالورود. و جامي جوني تيي سيغ ساتيج لا فور دي بان، هذيك الوردة اللي كتعطيني الخبز ما عمرني ما مشيت وهزيتها وقطعتها. Ce qu'il me dit de pauvre me saisit et je dois peut-être à ces paroles penser simplement ce jour-là, d'avoir toujours eu le respect et toujours prêt à la défense de ceux qui ont faim. Tu verras ce qu'il vaut. Je l'ai vu. قال لك هاد سو كاين مودي دي بوف، داكشي قال لي الفقراء، وهاد الهضره هادي هي اللي خلاتني نفكر فيها واحد النهار، ويكون عندي الاحترام. اي توجور بخي لا ديفونس، وديما ندافع الناس اللي فقراء. تو فيغا سو كيل فو، غادي تشوف شحال كيسوى. جو لي في، شفت. دونك هذا واحد الحوار، واحد النص بين الاب واحد الحاجه بغيت نقول لكم، هاد السبعه هادي فيها لي كونت بزاف، لي كونت ما الحكايات وما القصص. ديما في الاخر ولا في الاول، غادي تلقاو واحد الحكمه كتهضر. هنا الحكمه اللي كاينه في هذا النص، لا ساجيس او لا مورال، هي انك ما تضيعش الخبز. ديما الخبز عطينا الفقراء، ولا يعني ما تضيعوش، ما ترميش، ما تهملوش. هادشي اللي باغي يقصدو هنا. قال لك mon professeur et mes camarades peuvent vérifier si bien je lis à l'aide des critères suivants. mon professeur الاستاذ ديالي، المعلم والاصدقاء الزملاء بو فيريفي، بغاو يتاكدوا واش قريت مزيان النص من خلال الكاركتير. ديما في كل نص ولا في الاخر ديال كل وحده كيعطيك محطه بحال هكا فيه وي ولا نو، كتشوفوا واش يعني داكشي عندكم صحيح ولا لا. مثلا جي لي كورامو، واش قريت بطريقه زوينه. انا بالنسبه ليا وي، هنا كتجاوب انت، خصك تقرا النص وتجاوب بكل صراحه. جي ريسبكتي لي بوز، واش احترمت لي بوز، يعني وقفت. هنا قلت مثلا مون اونفون، سكت واحد شويه حيت كاينه فاصله. ماتيلدي، وسكت، يعني واش احترمت هذوك الوقوف. ما فواي اوديبل، الصوت ديالي كان مسموع، كان واضح. هنا بالنسبه لي انا وي. لانتوناسيون دو مو فوا اي كومباتيبل افيك لي فراز، التردد ديال الصوت ديالي كان موافق مع الجمل. يعني فاش كتكون جمله طويله كنقولها طويله، فاش كتكون قصيره كنقولها قصيره، فاش كتكون فاصله ولا النقطه كنوقف واحد شويه. صافي. هنا انا بالنسبه ليا وي. بالنسبه لكم نتوما ما عرفتش. نكملوا الدراري. ندوزو للتمرين الثاني. قال لك جولي لي تيكست سويفون، اقرا النصوص التاليه بوي جو كومبليت باغ، ومن بعد نكمل بالشعر، سرد او حكايه، حوار، ديسكريبسيون، وصف. انا غادي نشرح لكم واحد الحاجه اللي جديده بالنسبه للناس ديال السابعه، كاين اللي عارفه كاين ما عرفاش. حاجه مهمه بزاف بالنسبه للسابعه.
هنا جيت درت لو ديالوغ. شنو لو ديالوغ؟ لو ديالوغ est un échange de paroles, c'est une conversation entre deux personnes ou plus. الحوار، لو ديالوغ هو الحوار. يعني هنا ان شاء الله من الاول العام ديال السبت لاخر العام غتولي تعطيك النص، غتعرفوا واش حوار ديالوغ ولا غير سرد ولا قصه ولا وصف. اوكي، قال لك تاع الحوار هو تبادل الكلمات، هي محادثه بين شخصين او اكثر. الحوار يعني جوج كيهضروا، كاين النصوص اللي فيهم جوج كيهضروا بحال هذا النص هذا تا هو نقدروا نقولوا انه ديالوغ بين الاب وولده على الخبز. فهمتوني؟ دونك هذا هو الحوار، كيهضروا في جوج الناس ولا اكثر. العلامات ديال الحوار باش كنعرفوا انه حوار، يقدر يسولك شنو عرفتي، يقول لك باش عرفتي الحوار من هذا الحوار كيبدا بهاد جوج غيومي، كيكونوا فيه النقاط، كيكونوا فيه هاد الافعال انترلوكيتور دير، تكون مثلا بزاف ديال الافعال، دونك تيكون تجاوب بين جوج الناس. كملوا. ان ريسي. شنو ان ريسي؟ ان ريسي سي اون ناراسيون. الحكايه هي قصه او سرد. يعني فاش كنكونوا كنبداو نحكيو كنعاودوا راه مشيت انا والكاتب وخرجنا وشرينا ودرنا كتسمى هذاك السرد حكايه. Une description, c'est la présentation des lieux, des personnages ou des événements dans un récit. الوصف اللي هو اللي كنوصفوا به اماكن ولا شخصيات ولا احداث في القصه. من الوصف بحال تنقولوا حنا ماشي هو التقديم، يعني بحال كنوصفوا به ديسكريبسيون. كنبدا نقولوا عنده عينين زوينين، عيني زرقين، هو طويل، ولا اميره زوينه، ولا الغول كيخلع. دونك هادو كاملين كيتسمى وصف ديسكريبسيون. اون بويم est un texte de poésie. قصيدة هو نص شعر. كتعرفوا بحال مثلا، يعني هذا مثال واخا مخصنيش نجاوب ولكن ماشي مشكل. هذا بويم تكونوا فيه دايرين بحال هكا سطر تحت سطر ولا سطر مقال مع سطر، والقافية كيتسمى النص الشعري. راكم كتعرفوا النص الشعري. داكوغ، ندوزو لهنا. هنا كنقراو النصوص ونشوف واش منا هما. تكست 1. بونجور دي لو غونار. بونجور قال الثعلب. بونجور répondit poliment le petit prince. بونجور جاوب الامير الصغير بادب. كي se retourna mais ne vit rien. اللي دار ما لقى والو. Je suis là dit la voix sous le pommier. انا هنا تقالت بواحد الصوت تحت شجرة التفاح. كي tu شكون انت؟ dit le petit prince. قال الامير الصغير tu es bien joli. قال لي شكون انت؟ الامير الصغير اللي قالها قال لي انت زوين. قال لي جو سوي ان غونار دي لو غونار. قال لي انا الثعلب. قال الثعلب viens jouer avec moi lui proposa le petit prince. قال لي اجي تلعب معايا، اقترح عليه الامير الصغير. دونك شنو قلت لكم؟ هذا انا شرحته لكم. دونك هذا 100% ديالوغ، حوار. هذا ديالوغ. علاش قلت لكم اول حاجه الديالوغ تكون بين شخصين او اكثر، هنا جوج الناس كيهضروا. هذه الاولى. داكوغ. الحاجه الثانيه شنو هو اللي خلينا نقولوا ديالوغ؟ قلت لكم ديالوغ تيكونوا فيه هاد لي غيومي، تيكونوا فيه هاد لي تيغي، هذاك قال هذاك كيجاوب، تكون فيه هاد الافعال هادو دير دي. راه هادشي كل مره نخدموهم يجي في انسان العام تكون الطير ديال السابعه. صافي اتفقنا. انا شرحت لكم النص. ندوزو النص الثاني. النص الثاني تيقول لك كل تيغ بيل. شحال زوينه الارض. كري اون فوا تقالت بواحد الصوت لا او الفوق. كل تيغ بيل. شحال زوينه الارض. سو لو بو سولاي شو تحت الشمس الجميله الدافئه. Elle est encore plus belle. كم هي جميلة أكتر. بوغوني ليسكاغو. يعني ليسكاغو معصب. هنا بوغوني كتعني بحال معصب تقريبا. يعني ليسكاغو هو الحلزون قال هو معصب. Elle est encore plus belle. شحال زوينة. Quand il tombe de l'eau. مين كيطيح الماء. Vue d'en bas. يعني شوفها في الأرض. Vue d'en haut. شوفها في السماء. La terre est toujours belle. الأرض ديما زوينة. Vive les rondelles et vive l'escargot. Vive les rondelles. لي رونديل هو واحد الحيوان بحال القلاق ولا بحال تقريبا واحد الحيوان. وفيف ليسكاغو يعيش الحلزون. دونك هذا هو نيت فيه حوار ولكن ماشي حوار، هو واحد كيهضروا في جوج الناس. انا قلت لكم تبوا معايا، قلت لكم باش كنعرفوا الديالوغ حوار تيكونوا فيه هاد العلامات، تيكونوا لي تيغي، تيكون هادي. هنا ما كاينينش، هنا كيهضروا جوج الناس ولكن ما كاين. دونك هذا ماشي ديالوغ، هادو ماشي علامه الديالوغ ولكن بويم الشعر. علاش الشعر هو اللي فيه سطر تحت سطر، تكون بحال هكا
4 تحت 4 ولا 2 ولا شينا وشينا شينا، هو غادي بحال هذا الشعر قصيدة. يعني اللي غونديل كيشوف الفوق، كيشوف بان الدنيا زوينه وهكا والارض شحال زوينه، حيت هو كيشوف ديما كتبان ليه يعني بحال كيشوف الفوق في الشمس. بالنسبه لسكاغو كيشوف لتحت، سكاغو كيبغي الشتا. فهمتوني شنو باغي يقصد؟ يعني سكاغو كيشوف الارض، ولي غوندير ديك القلاق ولا العصفور ولا هكا كيشوف في الفوق. نزول التكست الثالث. نزول التكست الثالث شنو تيقول؟ Un soir de printemps en 1930, je dînais solitaire dans un petit restaurant de la rue Blanche lorsque Pierre Blanchard entra et vint s'asseoir à ma table. En dépliant sa serviette, elle me dit qu'elle arrivait de Londres, où elle avait vu quelque chose d'extraordinaire. Un film parlant, c'était au théâtre Palladium à Londres. Le lendemain, à 2 heures, j'étais installé au premier rang du balcon d'un immense théâtre et j'ai écouté parler l'image de l'actrice Mademoiselle Bessé. نشرح لكم النص. Un soir de printemps في المساء في الربيع، يعني واحد المساء في الربيع en 1930 في 1930 je dînais solitaire dans un petit restaurant de la rue Blanche. تعشيت بوحدي في واحد الريستورون في واحد الزنقة بيضاء. لوغسكو بيير بلونشار اونترا، من دخل واحد السيد سميتو بيير بلونشار اونترا اي فان سوار على ما طابل، دخل وجا جلس حدايا في الطبلة. اون ديبليون سا سيرفيش اوطوا ولاتنا ديك السربيته، كنا نقولك نحطوها سربيته لرجينا باش ما نطيحوش الماكله. المدي كي لاغيفي دو لندر، قال لي راه جا من لندر، ويل افي في كيلكو شوز ديكستراوردينير، وشاف شي حاجه اللي رائعه. ان فيلم بارون، فيلم يتحدث. يعني ديك الساعات في الثلاثينات، في التسعينات زعما في 1930 كان الافلام كيتحدثوا، يعني كان مسرح ولا شي فيلم كان هو اللي كيهضر، ماشي بحال كيديروا الشخصيات ديال دابا بنادم هو اللي كيهضر. مش حال كيكون بنادم هو اللي مخبي ورا المسرح كيبدا كيهضر على ان الفيلم هو اللي كيهضر صافي. قال لي سيتي او تياتر بالاديوم ا لندر، قال لي هذاك المسرح اللي كان في لندن واحد الدوله. Le lendemain بعد غدا à 2 heures من بعد ساعتين جيتي انستالي au premier rang du balcon، مشي جلست في الصف الامامي ديال البالكون دان امونس تياتر، في واحد المسرح اللي هو عريض كبير امونس. جيكوتي بارلي ليماج دو لاكتريس مادموزيل بيسي، وكنت كنسمع بان الفيلم كيهضر على واحد الصوره ديال واحد الممثله سميتها الانسه بيسي. دونك هذا شنو غادي يكون؟ هذا ماشي ديالوغ، ما كيهضروا جوج الناس، ما فيش هذوك العلامات اللي قلت لكم، وماشي بويم، ماشي شعر. دونك هذا غادي يكون غيسي، حكي، سرد. ان سوار دو برانتون، واحد العشيه في الربيع او 1930 جو او جو انا كيبدا يعاود. اوكي هذا السرد. نمشيو للتكست الرابع. سيغ لا فيتر، من فوق الجاج، او دوسو دو بيك دو كاني، فوق هذاك النيف ديال الكان البط، لو نون دو بروبريتير مالك، اسم المالك سميتو ارنست بيتيوت. était peint en longues lettres inclinées، كانت سميتو مكتوبة بأحرف كبيرة باجي روج، باللون البيج واللون الأحمر. comme une grande signature trop soignée، بحال واحد السيناتور هي هذاك السيني، يعني باش نقولو السنا مثلا، بحال واحد السيناتور كبيرة trop soignée. en dessous لتحت en caractère plus discret، شي حروف اللي مكتوبين صغار مكتوبة باتيسيي كونفيزور، سميت واحد باتيسيي، تليفون الرقم 128. ان يافي بيرسون دون لو ماغازان، ما كان حتى شي واحد في داك الماغازان. توت لا فيترين دو غوش، كاع النافذه اللي في اليسار، او فون طوندي دو فولور فيغ، كان فيها واحد ليزار خضر. ايتي اوكيبي با دي بواط اي دو بونبون اي دو شوكولا، اللي كانت عامره بواحد العلب ديال الحلوى وديال الشوكولات. ناش غادي يكون هذا ديسكريبسيون وصف. علاش قال لك عطاونا بيج يا روج، اللون البيج والحمر. كوم اون غرون، بحال واحد شي حاجه كبيره، هي كوم لا كومباريزون، اون غرون شي حاجه كبيره. دونك ما حدكم نتوما كتقراو النصوص، ما حدكم نتوما ان شاء الله غادي تعرفوا كل نص والنوع ديالو. متفقين؟ ندوزو دابا للتمارين. قال لك دابا انا شرحت لكم وفهمت لكم، هادشي غادي تعاودو نتوما مزيان. نجيو لهنا باش تسوي. قال لكم لو تكست التكست الاول شنو فيه؟ اي ديالوج. التكست الاول اللي هو ديالوج حوار. لو تكست 2 التكست الثاني بويم شعر. لو تكست 3 اي ريسي
الثالث ريسي السرد وحكي، والرابع ديسكريبسيون ووصف. اوكي ندوزو لهاد النص هذا. préparatif de fête استعداد الحفل. la veille يعني البارحة j'ai croisé sur l'unique route qui ceinture l'île de Taha des processions de jeunes filles qui revenaient de la rivière. قال لك البارحة تكروازيت هي تقابلت في الطريق، انا غادي من هنا وانت جاي من لهيه. قال لك تكروازيت في الطريق مع واحد السانتور، هي الصمتة، ما قصدش بها الصمتة يعني واحد الطريق دايره بحال الصمتة، بواحد الجزيرة سميتها طه. دي بروسيسيون دو جون في مجموعة الفتيات كي revenaient de la rivière جاو من الواد. Elles tenaient à la main de minces harpons flexibles avec lesquels elles avaient pourchassé entre les rochers et les arbres de la rivière. Les chevrettes grises et agiles dont elles rapportaient de plein saut. هادي ماشي شفريت، هادي لي كروفيت، وغنقول لكم علاش، انا خطأ مطبعي في الكتاب. التوني هادوك البنات اللي جايين، واحد المجموعه ديال البنات الجميلات كانوا حاملين في يديهم واحد العصا طويله ورقيقه ومرينه، عصا ديال القصب، افيك ليكيل زافي بور شاسي اللي كانوا بهم كيصيدوا. entre les rochers وسط الاحجار et les herbes de la rivière وسط الاعشاب ديال الانهار الواد. les crevettes grises الكروفيت نوع ديال الحوت كان غريز ان رمادي اي اجي دونتيل رابورتي دو بلانسو اللي كانوا حاملينهم في السطول الكبار دو بلانسو. دي بيشور revenaient aussi du lagon الصيادة كانوا جايين من واحد البحيرة اللي هي مالحة. elle portait un équilibre sur une épaule اللي كانوا هازين في واحد الكتاف دو لونغ بامبو. بامبو هو واحد العصا طويلة وعندها شي يدين، لونغ بامبو. à leur extrémité se balançait de lourdes grappes de poissons multicolores اللي كانوا في هذوك العصا اللي كانوا حاملين الرجال الصيادة. على الرأس ديالهم كان موجودين الأعناق ديال الحوت ملونة، العنقود والعنقود ديال العنب تكون طويل هنا، عنقود ديال الحوت بالألوان. Le village anti-bordonnier ainsi qu'une ruche. الفيلاج كان يطن وكان يزدح النشاط محيحين تماك، كانوا محيحين بالنشاط بحال شي خلية. Les vieilles femmes qui ne pouvaient plus affronter les fatigues de la pêche ni des courses en montagne accroupées sur les vérandas réunies par groupe. العيالات اللي كانوا ما قدروش يخدموا في داك ولا يتقداو من داك الجبل كانوا جالسين مجموعين دايرين جماعين مجموعين بعضياتهم. tressés de fraîches couronnes pour les convives كانوا كيخيطوا هادوك العروش طاريين pour les convives. les enfants même n'étaient pas oisifs الدراري ما كانوش كسالى، كانوا كيبغيو يخدموا. elles allaient dévaster les bosquets et les massifs rapportant des corbeilles de tirage. كانوا كيمشيو كيجيبوا هادوك لي بوسكي ولي ماسيف لانهم علاقه بالتيجان. دونك هنا هادي ماشي شوفريت، هادي كروفيت نوع ديال الحوت، حيت النص كيهضر بين العيالات كيمشيو كيجيبوا الحوت وجا كيصيدوا الحوت، وهذاك الحوت هو اللي بيه كيديروا التيجان. اتفقنا مزيان. جونتور لا بون بروبوزيسيون. جونتور هي ندور على بون بروبوزيسيون، اقتراح سهل. سو تيكست كومبوز. هذا النص مناش مكون باراغراف فقره وحده، 3 باراغراف 3 الفقرات، 5 باراغراف 5 الفقرات، 7. احنا نشوفوا الفقره مناش كنلاحظوا في النص كتكون واحد الحاجه داخل بحال هكا وكيساليو قبل. دونك اي واحد الحاجه داخله وكيبدا بماجيسكول، ها الاولى وكتسالي بنقطه، والفقره كتبدا بماجيسكول كتسالي بنقطه، راكم عارفينها. هادشي الثالث والرابع. ندوزو الثانيه، كاين واحد شويه الخويه وكاين ماجيسكول وكتسالي بنقطه، هاهي متفقين. نمشيو الثالثه، شويه الخويه وكيسالي بنقطه، الرابع. دونك انا شحال؟ 1 2 3 4 5 5 الفقرات. دونك لا بون ريبونس هي هادي 5 باراغراف. هاي لا بون ريبونس 5 باراغراف، 5 الفقرات اللي كاينين في النص. اوكي ندوزو السؤال الاخر. قال لك جو كومبليت لو طابلو سويفون. جو كومبليت لو طابلو سويفون، نكمل هاد الطابلو هذا ابارتي دو تيكست من خلال النص. قال لك اوتور دو سو تيكست. شنو هو لوتور؟ لوتور هو الكاتب. وفين كنلقاو هاد المعلومات ديال كنلقاوهم في الاخر. هنا في الاخر قال لك دابخي جين دورسين بولونيزي. يعني شنو هو لوتور؟ الكاتب اللي هو جين دوريسين، هذا هو الكاتب. اوفر او دو
اتيغي سو تكست، يعني المصدر منين اتخذ النص، واش جريدة واش مقال واش كتاب واش انترنت. بولينيزي، هاهي بولينيزي. لو تيتر دو سو تكست، عنوان النص. بريباراتيف، هاد الحوايج ضروريين ديما خاصك تعرفوا العنوان الكاتب والمصدر. هادو تختار اليوم هي 0.نقطة زائد 0.نقطة زائد هي نقطة ونص، يعني يمكن يعرفوها لفرنسا. هادو ديما غادي نسولكم عليهم. نمشيو هنا اللونغ. شحفت والله الا شحفت، حيت نورمالمون في داك العام كندير، دابا كنحاول نمشي دقه دقه باش كلشي يفهم. لونغ، جو كلاس لي مو سيفون با اوردر الفابيتيك، نقدادو من الاول حتى الاخر. ناسكم تكونوا حافظين الحروف الابجديه من ا حتى زد. اوكي، اللي ما عارفش يمشي للديكسيونير وغادي يقلب. المهم هادشي ساهم نضيعو شويه الوقت، ديجا مخرجين. شكون هي الاولى؟ هي اربعة. علاش؟ الحرف الاول كيبدا با، كاينه ا، كاين ام بي جي ا هي الاول. شكون تابع؟ ا بي سي دي او اف جي اش اي جي جي، هاهي كا ال ام ام ان او بي كيو ار اس تي يو في دبليو اكس اكراك زد. هاد زيد هاكا تمشيو. اوكي. اربر، جورنال، ماسون، بوميي، زبر، هادو هما بالتتابع. دابا هنا قال لك حتى السؤال الثاني رقمهم بالتتابع، ولكن السؤال الثاني كاين فرق بينه وبين الاول. هنا كلشي كيبدا بنفس الحرف. الا كان عطاكم كلمات ترتبوهم كيبداو بنفس الحرف كندوزو للحرف الثاني والثالث. الا عطاوكم كل واحد مختلف راه ساهل. دابا انا اف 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 باش غنبداو؟ شكون نمشيو للحرف الثاني اللي هو ا. شنو قلنا؟ ياك. غنكتبوا هادي نشوف واش كاينه شي كتبدا. الثانيه ما كاينش، غنكتبوا هادي فاخس. زيد بي سي دي او، هيا او. fertile E F G H I J, هيا I J K L M N O P Q R. يعني هادشي ساهل باس الحامض، خاصكم نتوما تساوي تكون طيرو في هادشي. فارس، فيرتيل، فيير، فور، فخوي. دابا ندوزو للتمرين الثاني اللي قالك جودون. ندوزو للتمرين الثاني اللي قالك جو دون لو كونترير لي زادجيكتيف سيفون. نعطي الاضداد ديال هاد لي زادجيكتيف الاوصاف. افار، شنو هي افار؟ افار هو شي واحد اللي قرزاز ما يحطش لك الريال والو. والله الريال اللي شميتي تقولك الطير تنزل ما تشمش سنتيم ما تاخدوش. ياك افار الضد ديالها هي جينيرو. ها هي جينيرو، شي واحد سخي، شي واحد سخي بزاف، كيبغي يصدق، كيبغي يعاون، كيبغي كيتسمى جينيرو سخي. ماشي ولا لا؟ فورت، فورت هي قوي. الضد ديال فورت هي فابل ضعيف. ادغوا هي مستقيم. الضد ديال ادغوا هي مالادغوا غير مستقيم، يعني ما مقادش في الطريق، معوج. فهمت؟ ماشي معوج ولكن في التحرميات بحال هكا تقريبا. كوراجو، كوراجو هي شجاع. الضد ديال كوراجو هي بورو خواف. دوز شي حاجه اللي رطبه، الضد ديالها هي دور. اوكي يا اخوان نكملوا. دابا نسينا الصفحه 9، هي هذه الصفحه 9 اللي كتشوف معايا. دابا غادي ندوزو للصفحه 10 ان شاء الله ديال لي كونجيغيزون باش ندخلوا في الوحده الاولى. هنا كيف كتشوفوا معايا، هنا قال لك جو كلاس لي فيرب سي دوسو الافعال تحت دون لا كاس كي كونفيان. فيرب دي بروميي جروب، دوزيام، تخوازيام. دونك انا عطاونا بزاف الكلمات نحطهم هما هنا افعال: venir, quitter, avancer, apercevoir, choisir, applaudir, marcher, monter, descendre, rester, sortir, obliger, lire, finir. باينين. بروميي جروب كيساليو ب او ار. او ار بروميي جروب او ار او ار او ار او ار. الدوزيام جروب كيساليو بي ار. هذا تخوازيام جروب سورتي واخا فيه اي ار. داكشي قلت لكم الكونجيغيزون كيتحفظوا. هذا الدوزيام، هذا الدوزيام، هذا التخوازيام. اوكي انا ديجا كاتبهم ها هما. Verbe du premier groupe كاين quitter, avancer, marcher, rester, obliger, traverser. Au deuxième groupe كاين choisir, applaudir, finir. Au troisième groupe كاين venir, apercevoir, descendre, sortir, lire. التمرين الرابع قال لك جو كومبليت لو طابلو سي دوسو بار لي مو بروبوزي. نكمل هاد الطابلو، هاد الجدول الاتي بالاقتراحات.
اوكي شنو كاين هنا؟ كاين سوغيغ، سوريون، سوريمون، هاد الكلمات هادو نحطهم. كاين الافعال هنا، الاوصاف هنا، لادفيرب هنا. شنو الفرق بين لادجيكتيف والادفيرب؟ لادجيكتيف هو الوصف، والادفيرب هو كيسالب او ام او ان تي. مازال واحد ندير هاد الدرس هذا ديال لادجيكتيف والادفيرب. اوكي نكملو. الافعال لي فيرب اللي عندنا تماك، اجا هو لهنا فين هارب لي فيرب. كاين sourire, voir, arriver, demander, courir. ولي زادجكتيف الاوصاف كاين سوري مبتسم، دوس رطب، وكاين ايمابل محبوب. ولي زاد فيرب اللي فيهم او ام او ان تي، فورتمون، heureusement, subitement. ولي نو كاين سورير، كاين شابو، كاين لاريفي، كاين ميزون، كاين فيت. وشي وحدين ما درناهمش حيت كيتسماو لي بروبوزيسيون، حروف الجر. بحال مثلا عندكم هاد عندكم هاد الضون، هادو كيسماو حروف الجر. اوكي ندوزو لهنا، ندوزو كونجيغيزون. جو كونجيغي لي فيرب بروبوزي باسيف. نختار انا نصرف هاد الافعال في الباس سامبل. باس سامبل كيف قلت لكم راه كل نهار تبقاو تعاودوا تراجعوا الدروس ديال الكونجيغيزون الصرف والتحويل، غتولي الطروف ديال السبعه. ديال السبعه ساهل حامض، انا كنقول الدروس ديال السبعه حامضين باسلين يعني ساهل. هاد الافعال هادو راه عطيتهم لكم، الا رجعتو في 5 دقائق ولا 10 دقائق الاولى راه تشوفوا التصريف. عندي جا خادمو، نتوما تراجعوا غادي تراجعوا، تراجعوا غادي تفهموا. ما فهمتش شي حاجه غادي تعاودوا تسولوني في كومونتيرات. كملوا. نا بارلي بروميي جروب. في جو بارلي، il ou elle parla, nous parlâmes, il ou elle parlèrent. Revenir, troisième groupe. Je revins, il ou elle revint, nous revinrent, il ou elle revinrent. Finir, deuxième groupe. Je finis, il ou elle finit, nous finîmes, vous il ou elle finirent. Apercevoir, troisième groupe. J'aperçus, il ou elle aperçut, nous aperçûmes, il ou elle aperçurent. D'accord? Désolé, non? Finalement, j'entoure la proposition. j'entoure la proposition convenable. ندور على الاقتراح المناسب. la petite fille هنا هادو لي زادجكتيف. intelligent intelligente، هادي intelligent الدري. واغلبيه الاوصاف لي زادجكتيف كتكون فيها او للبنت، اغلبيه، ولكن كاينين كتكون فيها او للولد. intelligent الدري، intelligent البنت، intelligent الجمع. هنا ما كايناش اس، كاينه لا جون في، لا وحده، الفتاة هي. دونك ما نديروش اس، هذا خطا. وما نديروش intelligent بلا او، هذا الدري. دونك هادي لا جون في intelligent. لا كولور دو مون شابو اي، اللون ديال الطربوش ديالي اي كي داير. هنا كنهضروا على لا كولور. لا كولور مؤنث مؤنث مفرد. مؤنث مفرد دونك هذه انواع: مفرد مذكر، مفرد مذكر، مؤنث مفرد، مؤنث مفرد، جمع مذكر، جمع مؤنث، هادو بجوجهم. دونك لا كولور وحده اي نوار ب او. لي شيفو دو سيت écureuil. لي شيفو الجمع اس، دونك لي زادجكتيف يكون فيهم اس، هادي ساهل. هنا الديكتي 7. ما عرفتش عندكم الديكتي غادي يكون الاستاذ غادي يفتي عليكم انا شي حاجه، انا ما عنديش كتاب ديال الاساسي، داكشي علاش غادي نقد هذا التمرين هذا. نمشيو التمرين. ايكوت liste de 10 mots du même thème, de thèmes différents. Je recopie les 3 mots de la liste que je viens d'entendre. الاستاذ ديال القسم غادي يفتي لكم واحد النص وتكتبوا 3 كلمات اللي كاين في النص. انا ما عنديش النص، ما عنديش الكتاب ديال الاسئله، دونك ما يمكنش نعرف، كنعتذر. ندوزو للصفحه 11. سيتوياسيون. قال لك parmi les propositions suivantes، من خلال هاد الاقتراحات جو شيرش سيل كي كونفيان ا مون كومبورتمون، نقلب على اللي كتناسب التصرف ديالي. شاكان بور سوا، نتا تشوف شنو كيناسبك. شاكان بور سوا كل يدبر راسو، لا انا ما تنقولش كل يدبر راسو، نتعاونوا مع بعضياتنا. وكاين تيقول كل يدبر راسو، دونك هنا اللي كيقول كل يدبر راسو يدور على هادي. الثانية il est impossible de nouer une amitié avec une personne de notre pays. مستحيل لعقد علاقة مع دول أخرى. يعني أنا بالنسبة لي لا، ماشي من الطبع ديالي ما نديرش أصدقاء. ممكن ندير أصدقاء مع الدول الأخرين. شوفوا نتوما وكل واحد كيفاش كيفكر. Il faut aider tous les gens sans aucune considération de race de culture. سنساعدوا الناس الآخرين بدون اعتبار الثقافات العرق.
انا بالنسبه ليا خصنا نساعدوهم بلا ما نهتموا، سواء افريقي ولا اجنبي ولا مغربي، ماشي مشكل. شوفوا نتوما واش كاين بوان الاقتراح. De temps en temps, on peut se permettre de ne pas respecter le code de la route. من وقت لوقت يجب أن يسمح لنا عدم احترام الطريقة والكود. لا، يعني هذا ما كاين ضروري خصنا نحترمو الضوء الحمر الضوء الخضر، هما الراجلين نحترمو الطريق. Aujourd'hui il n'existe plus de vrais amis. قالك اليوم ما كاينينش اصدقاء، لا باقين اصدقاء وباقا الثقة. il faut respecter aussi bien la femme كون خصنا نحترمو المرأة بحال الراجل. نعم هذه كتناسبني. on n'est pas obligé de respecter tout ما مسموحش لينا ماشي بالضرورة نحترمو العالم كامل، لا خصنا نحترمو كلشي، هذه كتناسبني. il faut croire que l'homme est bon par nature. خصنا نامنوا بان الانسان هو جميل في الطبيعه ديالو، ولكن بعض الظروف كيكون شويه خايب، هذه كنآمن بها. il faut écraser les faibles elles sont bons à rien. يجب ان نؤمن، يجب تكسير او فشل الضعفاء، لا ما خصناش نفشلوا الناس اللي ضعاف، خصنا نساعدوا الناس اللي ضعاف نقمعهم، هذه كتناسبني. tous les hommes sont égaux، كل الناس سواسية، نعم هذه كتناسبني. دابا انا اورال قال لك جو دي سكو جو فوا، نقول شنو غادي نكتب انا في هاد جوج صور، في جوج ولا في 3 الفقرات. نبداو بهادي. شنو كنشوفو هنا تقول لك اش نكتبوا، يعني شي حاجه سهله ماشي شي حاجه صعيبه ولا توحل فيها ولا تلقى فيها مشكل، كتكتب داكشي اللي شتي. كاين هنا دار حدا واحد طوموبيل، واحد الواد، واحد الجبل. دونك انا نديرو انا ادغوات في اليمين اون بيل ميزون، واحد الدار زوينه فورميدابل رائعه افيك ان ريد شوسي، فيها واحد الطابق سفلي لتحت ها هما كتشوفوه، هي ان ايطاج واحد الطبقه الفوق اكوتي ديون فاش وحده واحد طوموبيله. بغيتي تزيد حدا اون ريفيير واحد الواد دي مونطاني ماشي مشكل. نمشيو لاغوش. اغوش سي ان بوتي فيلاج، واحد الفيلاج اللي صغير اونتوري دي مونطان، محاط بالجبال et des arbres بالاشجار avec une architecture très unique، بواحد الهندسه موحده. هنا داكشي اللي كتبت لكم قلت لكم. اغوش c'est un petit village entouré d'une montagne et des arbres avec une architecture très unique. À droite, une belle maison formidable avec un rez-de-chaussée et un étage à côté d'une voiture. دابا يكري كتابه. هنا شنو قال لنا جو كوبي لو باساج سيبو، نعاودو نقلوه، يعني هادشي نقلوه هنا. دونك انا لا داعي باش نكتبو، كتشدو النص عاودو تكتبوه. وهنا vous avez vécu une aventure heureuse rédigée en les circonstances انطرواني. عشتي واحد افونتير اوغوز، مغامره زوينه، عاود لينا في 3 ديال الدقائق. اعتذر ما طولت الفيديو يجي في 3 سطور. انا كتبت شي حاجه سهله خفيفه بسيطه، ممكن تكتبوا اي حاجه، وخاطر ما عرفتش نكتب كل مره نعطيه جمله هكا تيولي، ولا خذ داكشي كنكتب انا بدلو، مثلا دير لا سيمين ديرنيير، دير نتا لو موا ديرني داك الشهر، ولا عوض نكتب جو انا كتب نتا il هما، فهمتيني شي حاجه سهله. درت لا سيمين ديرنيير ديك السيمانه مي زامي اي موا صحابي وانا بروبوزي دالي ساسوار دون ان كافي، اقترحنا باش نمشيو لواحد القهوه. ونا غيبون في الوصول ديالنا جو فايي سيرفيتور، في الوصول ديالنا شفت السربايه سو ديريجي فيغ نوغ طابل، اللي الطبله ديالنا اون بورطو حاملين اون طارت، واحد الحلوه اي دي بوجي، واحد الحلوه والشمع، حاملين واحد الحلوه والشمع. سيتي مون انيفرسير اللي كان عيد الميلاد ديالي كو جي اوبلي فريمون، نسيت بصراحه. سيتي ان سوربريز اوغوز انوبليابل، كانت واحد الفرحه مفاجاه اللي زوينه بزاف ما عمر ما تنسى. اذا انا اليوم كيف شفتوا ماشي بحال داك العام كنت كنزرب، دابا كنهضر شويه بشويه وراه عييت وبحيت وهكا، والله العظيم ربي اللي عالم بيا. ولكن ما فهمش، خليو لي التعليقات ديالكم. كنشكر كاع التلاميذ اللي تابعوا معايا، وكنشكر كاع الاباء والاساتذه والناس اللي كانوا تاهما كيعاونوا باش نطلع لاشي من يوتيوبر الاخرين، من الناس اللي عندهم الطبخ ولا عندهم شي هوايه كيساعدوني. شكرا للجميع. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش الضغط على زر اللايك اسفل الفيديو، والنقر على زر الاشتراك موجود باللون الاحمر، صابوني سبسكرايب، وما ننساش تبارطاجي الدروس. واحد الملاحظه بغيت نقولها قبل ما نختم هذا الفيديو، الدراري البنات عافاكم بالروج، ولا اللي عنده دراري صحاب ما عندهمش البنات صحابهم، ما فيها باس
تسجل الفيديو ديالي، دخلوه عندكم في التليفون، صيفطوا لصحابكم، صحاباتكم في الواتساب، في الانستا، باش كلشي يقرا، باش كلشي راجع. كاين اللي عنده الانترنت، كاين اللي ما عندوش الله يحسن الاول. ولا شي صديق يجيب شي خو، ولا شي صاحب، ولا شي بنت تجيب شي صاحبتها، ولا شي بنت تجيب شي صديقه، ولا شي دري يجيب شي صديقه ديالو ويجيبها للدار ويقراو ويراجعوا ويتابعوا بجوج. كلشي ممكن. يلا الفيديو دوزت فيه 50 دقيقة، وباقي الدروس جايين ان شاء الله، وباقي مقررات. انا باشكم توصلوني ان شاء الله ل 2000 كا ولا 4000 كا، يعني نضربوا، بغيت نتمنى نضرب 2000 كا في هذه السيمانه هذه، ما بقى لي والو، باقي 700 مشترك، وان شاء الله نضربوا على 5 كا، وعليكم ان شاء الله جديد احسن واجمل. نلقاكم في حلقه جديده باذن الله، وشكرا لكم.